السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد على تيوريم دو غوس ديال لو شون الكتروستاتيك. ميثود دو كالكول نديرو تيوريم دو غوس باش كالكوليو لو شون الكتروستاتيك او اي لو بوتونسيال في بالنسبه واحد الفيل انفيني شارجي يونيفورميمون افيك لا دونسيتي لينييك لوندا، بحيث هاد لوندا بوزيتيف اي كونستانت. بيان، عندنا واحد الفيل chargé avec la charge لوندا، بحيث لوندا ايكال دي كيو سيغ دي ديال ال. باش غادي ندير سولوشن الكتروستاتيك كناخدو واحد البوان ام كتبعد شي شويه على هاد الفيل. بيان، ديال بوان ام كناخدو لي سيستيم دو كوردوني، هو كوردوني سيلندريك او ار او تيتا اي او زد. بيان، اول شيء خصنا نعرفو في تيوريم دو غوس، خصنا نعرفو ديريكسيون لو شون او بوان ام. بيان، يعني شنو خصنا نديرو؟ خصنا لي بلون دو سيميتري. لو بلون دو سيميتري يعني باسون دو ام، يعني على هاد البوان ام فيهما لي بلون دو سيميتري. كاينه البلون دو سيميتري، كاينه ام او ار او تيتا، يعني هاد البلون هذا او ار او تيتا اللي داير بحال هاد الشكل، هذا هو البلون الاول. بلون او ار او تيتا نسميوه البلون الاول. دونك او ار كيفاش داير؟ لو شون دائما او بوان ام كتكون ابارتيان، كتنتمي لنا بلون دو سيميتري. كاين بلون واحد اخر دو سيميتري، هو هاد البلون، هو هاد الورقه هادي، هذا بلون دو سيميتري حتى هو كاين جاي بحال هاد الشكل، حتى هو بلون دو سيميتري، كيتسمى بلون جوج. يعني لو شون البلون دو سيميتري غيكون هو او ار اي او زد، هذا نسميوه البلون جوج. لو شون او دو ام appartient al plan de symétrie دائما، يعني البلون دو، هذا البلون ان. دونك لو شون او دو ام كيفاش داير باغاليل مع من؟ يعني الا قارنا ما بين هاد البلون هذا وهاد البلون هذا، شكون هما لو شون او؟ كيفاش غادي تكون باغاليل او ار. دونك لو شون او دو ام شكون كتساوي لنا او دو ام سويفون او ار. حنا عرفنا دابا ديريكسيون لو شون او. دابا لانفاريونس، عندنا لانفاريونس، عندنا لو شون او دو ام هو او ديال لي كوردوني ديال هذاك لو بوان ام. لو كوردوني ديالها هي ار تيتا اي زد. بيان، عندنا اولا شنو كيدير، شنو كي التغيرات، هي لانفاريونس ديال من؟ كاينه انفاريونس باغ ترانسلاسيون. مع من كدير لانفاريونس باغ ترانسلاسيون؟ لانفاريونس باغ ترانسلاسيون مع هذا، مع او زد، هو البلون. يعني عندك او زد هنايا مثلا، هي هادي راه داير الكوردوني هنا باغ ترانسلاسيون سولون او زد. مزيان، دونك من هنا كتجي او ديال ار تيتا زد، بحال هاد الزيد كتشطب عليها ما كايناش، او ديال ار تيتا تولي لنا. دوزيام كاينه انفاريونس باغ روتاسيون. انفاريونس باغ روتاسيون على من كدور على او زد، بيان شتي autour او زد. بيان، دونك او ديال ار تيتا زد باش كدور على تيتا،
تيتا تا هي كتشطب عليها كتولي لنا هي او ديال ار زد. هادي العلاقة الأولى. هادي الثانية من ان اي دو اي امبليك كوا او ديال ار تيتا زد كتساوي لنا او ديال ار. دونك كنلقاو لو شون كيتعلق لنا غير بار، ما كيتعلقش بالزيد وما كيتعلقش بتيتا. دونك لو شون او ديال ام اون جينيرال كتساوي لنا هي او ديال ار تيتا زد كتساوي لنا او ديال ار سويفون او ار. دونك حنا لقينا لو شون ديريكسيون ديال لو شون الكتروستاتيك. الان غنطبقو تيوريم دو غوس. يمكننا دابا نطبقو تيوريم دو غوس. التيوريم دو غوس علاقة راكم عارفينها، هي لو فلوي كتساوي لنا لانتيغرال دو فوا ديال السيرفاس فيرمي. هادي هي السيرفاس كنسميوها السيرفاس دو غوس، كنشوازيوها حنا او فوا دي ديال اس ايكال لا سوم ديال لي شارج انتيريور سور ايبسيلون زيرو. مزيان، دابا حنا عندنا فيل مشارجي افيك لا دونسيتي دو شارج لوندا شارجي لينيك. شنو غنشوازيو؟ غنقدروا نشوازيو غناخدو واحد البوان ام هنا غنشوازيو، يعني الفيل عبارة عن سيلندر، يعني غنجيو غنشوازيو سيلندر. هذا هو ار، يعني غنشوازيو سيلندر دو غايون بوتيت ار. كذلك لي كوردوني عرفناهم هما او ار او زد اي او تيتا. دونك لو فلي شنو كتساوي لنا؟ قلنا لانتيغرال او فوا دي ديال اس كتساوي لنا هي لا سوم لي شارج انتيريور سور ايبسيلون زيرو. هنايا هاد دي ديال اس شحال كاينه من وحده؟ كاينين 3. دونك كاينه السيرفاس الاولى دي اس 1، كاينه سيرفاس وحده اخرى سيرفاس لاتيرال دي اس لاتيرال، كاينه السيرفاس الثالثه هي دي ديال اس 2. دونك شنو غتولي لنا؟ هاد لو فلي غيولي هي لانتيغرال دو فوا او فوا دي ديال اس تساوي لنا لانتيغرال او فوا دي دي اس 1، يعني هاد السيرفاس التحتانية، زائد لانتيغرال او فوا دي ديال اس 2 بليس لانتيغرال او فوا دي دي اس لاتيرال. مزيان، شنو كيبان لنا هنايا؟ عندنا لو شون هو هذا لو شون لقيناه سويفون او ار، سويفون او ار وكيتعلق بار، دونك هذا هو لو شون او دو ار. شنو كيبان لنا؟ او سكالير دي ديال اس 1، دي ديال اس 1 هاهي، و ديال ار هي هادي، دونك كاين زاويه قائمه بيناتهم، يعني اون بي سور دو. دونك او سكالير دي ديال اس 2 هي دي اس 1 هي زيرو، يعني غتكون او في دي ديال اس كوسينيس الزاويه بي سور دو غتساوي لنا هي زيرو، دونك غتولي لنا هادي كتساوي زيرو. اي دي ديال اس 2 كذلك او سكالير دي ديال اس 2 كذلك حتى هي غتساوي لنا زيرو، دونك كتبقى لنا غير هادي. دونك غيولي لنا لو فلي كتساوي لنا هي لانتيغرال او فوا دي ديال اس لاتيرال كتساوي كذلك لا سوم لي شارج انتيريور سور ايبسيلون زيرو. دونك هاد لو فلي كتساوي لنا فلي لو شون او كيكون كونستونت فوا دي ديال اس لاتيرال، يعني لانتيغرال دي ديال اس لاتيرال هو اس لاتيرال، دونك كتكون هي او فوا اس لاتيرال كتساوي لنا لا سوم لي شارج انتيريور سور ايبسيلون زيرو. دونك هذا هو لو شون اللي كنقلبو عليه او سكالير اس سيرفاس لاتيرال. شحال كتساوي لنا السيرفاس لاتيرال ديال السيلندر؟ كنا شفناها في اول فيديو ديال رابين ماتيماتيك، هو 2 بي في ار فوا لو تور اش ايكال لا سوم لي شارج انتيريور سور ايبسيلون زيرو. دونك هذه هي الغولاسيون. مازالنا خصنا نحسبو لا سوم لي شارج انتيريور شحال تيساوي لنا. شنو كيقصد لك بلي شارج انتيريور؟ يعني لا شارج اللي لداخل هاد السيرفاس، يعني هنا شنو كاين عندك؟
شنو قلنا في الأول؟ قلنا فيل انفيني شارجي افيك لا دونسيتي لينيير، دونك مشارجي بلوندا. يعني شنو كاين هنا في الداخل ديالو؟ كاينه غير لوندا. دونك عندنا دي ديال كي شنو كتساوي لنا؟ هي لاندا فوا دي د ال. دونك كي شنو كتساوي لنا؟ هي لاندا فاش دي ديال ال. هاد نفترضو هاد الاخر، هاد الفيل كيتغير من هنا حتى لاش، يعني غنعتبروه عنده واحد لو طور اللي هو اش، هو لاندا فوا دي ديال ال لانتيغرال من زيرو لاش هي فوا اش. دونك كي انتيريور كتساوي لنا لامدا فوا اش. دونك عطنا لا سوم كي انتيريور كتساوي لنا هي لامدا فوا اش. دونك يمكن لنا نرجعو للغولاسيون هادي، او فوا دو بي ار اش كتساوي لنا لامدا فوا اش سور ايبسيلون زيرو. من بعد دونك او كتساوي لنا هي اش سامبليفي مع اش، دونك غتولي لامدا سور دو بي ار سور دو بي ايبسيلون زيرو ار. هذا هو لو شون الكتروستاتيك، والفيكتور هو او ديال ار سويفون او ار. دونك هذا هو لو شون باغ ابليكاسيون دو تيوريم دوغوس. اللي جيتو تلاحظوا راه هو نفس الريزلتا كتخرج بكالكول ديريكت. تيوريم دوغوس بحال غير كالكول انديريكت، يعني بحال كتسهل علينا شويه الحساب وصافي. الان نديرو كالكول دو بوتونسييل. كالكول دو في، عندنا الغولاسيون جينيرال هي او دو ار ايكال موان غراديون دو في، وعندنا الكوردوني سيلندريك دونك هو موان ديريفي دو في سور ديريفي دو ار موان ان سور ار ديريفي دو في سور ديريفي دو تيتا، كاينه موان ديريفي دو في سور ديريفي دو زيت. بيان، هنا في كوردوني سيلندريك شنو لقينا حنايا؟ عندنا في انديبوندونت دو ا دو تيتا اي زيت، دونك هادو كيمشيو للزيرو. دونك غتبقى لنا عندنا او دو ار هي لقيناها هي لوندا سور دو بي إبسيلون زيرو ار سويفون او ار. دونك في دو ار تيتا زيد، يعني نفس الاخر كيمشيو لنا تيتا والزيد كتبقى لنا في غير اون فونكسيون ديال ار. دونك غتكون لي او دو ار ايكال موان غراديون دو في ايكال موان دي دو في سور دي دو ار سويفون او ار. دونك او دو ار غتكون هي موان دي دو في سور دي دو ار. دونك دي ديال في est égal moins E de R fois D de R. Donc le potentiel V de R, on dirait l'intégrale moins l'intégrale lambda sur 2pi epsilon 0 R fois D de R plus une constante. شنو عندنا لوندا دو بي إبسيلون زيرو، هادو كاملين كونستانت غنخرجوهم، غتولي لنا في دو ار إيكال موان lambda sur 2pi epsilon 0 l'intégrale d de r sur r plus une constante. Donc v de r égale moins lambda sur 2pi epsilon 0. الأصلية ديال d de r sur r سي logarithme népérien ln de r plus une constante. Donc هذا هو البوتنسيال électrostatique par application du théorème de Gauss.